la deuxième partie, on se voit le mouvement rectiligne uniforme ou mouvement rectiligne uniformément varié. Pour mouvement rectiligne uniforme, ça veut dire واحد الحركة مستقيمية منتظمة، يعني عندي حركة، عندي واحد تراجيكتوار، واحد المسار فيه مواقع. كنجي نحسب هنا لا فيتيس، مثلا هنا في 0، هنا في 1، هنا في 2، هنا في 3، هنا في 4. كنجي نحسب لي فيتيس، كنلقى في 0 ايكال في 1 ايكال في 2 ايكال في 3 ايكال في 4. الوغ هذاك الشيء اش كنقولوا هنا سي موفمون ريكتيلين يونيفورم، يعني لا فيتيس كونستانت. الوغ في لي بروبريتي ديال لي موفمون ريكتيلين يونيفورم كتكون عندهم ان تراجيكتوار ريكتيلين، يعني عندهم واحد المسار مستقيمي، كتكون عندهم فيتيس كونستانت، فيتيس كونستانت. سيبوزون مثلا لقيت هنا دي متر بار سكوند، لا ميم شوز غنلقاه في 1، غنلقاه في 2، غنلقاه في 3 اكسيتيرا. بور لاكسيليراسيون حنا كنعرفو بلي لاكسيليراسيون اللي هي ا ايكال دي في سور دي تي. دي في سي لا فارياسيون دلتا في سور دلتا تي اللي هي التغير ديال لي فيتيس. سيبوزون مثلا نديرو في 2 موان في 1 سور تي 2 موان تي 1. حنا ديجا لاقيين قلنا بلي في 2 ايكال في 1، دونك هادي 0. الوغ لاكسيليراسيون نيل. دونك لاكسيليراسيون في الموفمون ريكتيلين يونيفورم كتكون نيل. بور ليكواسيون اورير دي موفمون او المعادله الزمنيه للحركه، حنا كنعرفو بلي او جي اللي هي فيكتور بوزيسيون عفوا سي اكس فوا اي، وقلنا في سي دي اكس سير دي تي. نديرو لا بريميتيف هادي، لا بريميتيف هادي يعني الداله الاصليه ديال دي اكس سير دي تي والداله الاصليه ديال في. كنعرفو بلي اف بريم الداله الاصليه ديالها سي اف، دونك دي اكس سير دي تي الداله الاصليه ديالها اكس، و في الداله الاصليه هي في فوا تي. الوغ غتولي عندنا على هاد الشكل في فوا تي ايكال اكس، ولكن هنا درت لا بريميتيف الوغ خاصني نزيد واحد لا كونستونط. دونك غتولي عندي اكس دو تي ايكال دونك غتولي عندي اكس دو تي ايكال في فوا تي بلس لا كونستونط. حنا هاد لا كونستونط خاصنا نتيرمينيوها، نحدو لا فالور ديالها. باش نحدو لا فالور ديالها كنعطيو تي ايكال 0. الا عطينا تي ايكال 0 غتولي عندي اكس في لو طون 0 ايكال في فوا 0 بلس لا كونستونط. هادي غتمشي، دونك اكس 0 ايكال لا كونستونط. دونك l'équation horaire du mouvement, le mouvement rectiligne uniforme, c'est x de t égale v fois t plus x0. Et on a déjà pris de la constante, il y a x0. Donc, on dit l'équation horaire du mouvement. Un mouvement rectiligne uniformément varié, il y a une حركة مستقيمية متغيرة بانتظام. Supposons عندي واحد trajectoire هلك. الموفمون ريكتيلين ماشي بالضروره يكون تراجيكتوار، يقدر يكون ها يقدر يكون ها، ليسونسيال يكون ريكتيلين يعني مستوى، يعني مساوي ولا مستقيمي. دونك عندي واحد تراجيكتوار ريكتيلين فيه دي بوزيسيون مثلا 1 اي 2 اي 3. هنا عندي تي 0، هنا 2، هنا 4، هنا 6. دونك هادو بلي سكوند. هنا عندي في 1 مثلا ايكال 20 متر بار سكوند، هنا عندي 40 متر بار سكوند، هنا عندي 60 متر بار سكوند، وهنا عندي 80 متر بار سكوند. ملي كنقول ان موفمون ريكتيلين يونيفورمون فاريي يعني عندي واحد الحركه كتغير بانتظام. لا لاحظنا هنا اشاك با ولا اشاك فوا كتزاد 20 متر بار سكوند. من هنا لهنا كتزاد متر 20 متر بار سكوند، من هنا لهنا كتزاد 20 متر بار سكوند،
اكسيتيرا كنبقاو غادي بحال هكا. دونك موفمون فاري يونيفورمون فاريي، واحد الحركه كتبدل بانتظام، يعني تزاد بانتظام اولا تنقص بانتظام. حنا بغينا دابا نحسبوا لاكسيليراسيون. نحسبوا لاكسيليراسيون الاولى سي في 2 موان في 1 سير تي 2 موان تي 1. مثلا عندنا في 2 هي 40 متر بار سكوند ديفي موان 20 متر بار سكوند divisé par 2 moins 0 c'est 10 متر بار سكوند. إلا جينا نحسبو الثانية نسميو هادي A1 هادي A2. الثانية هي V3 moins V2 sur T3 moins T2. La même chose il y a 60 moins 40 divisé par 4 moins 2 c'est 10 mètres par seconde. إلا حسبنا الثالثة غنلقاو aussi 10 mètres par seconde. Alors كنلقى l'accélération هنا constante ما كتبدلش. Alors في mouvement rectiligne uniforme ou varié l'accélération constante. Pour la vitesse حنا كنعرفو بلي A c'est dv sur dt. Alors إلا بغيت لا فيتيس خاصني ندير لا بريميتيف لهادي ولا بريميتيف لهادي. لا بريميتيف ديال dv sur dt c'est v ولا بريميتيف دو A c'est A fois t plus واحد لا constante. Alors la vitesse égale A fois t plus constante. Donc خاصني ديتيرميني لا constante شحال كتساوي. باش كنديتيرمينيها كنعطي t égale 0. Donc v t égale 0 يعني كندير لها v 0 يعني v في المومون 0 égale A fois 0 plus la constante. Donc v0 égale constante. من هنا كنستنتجو que v de t égale A اللي هي l'accélération fois t plus v0 يعني la vitesse initiale. La vitesse في le temps égale 0. Donc la vitesse v de t égale A fois t plus v0. Pour l'équation horaire du mouvement أو المعادلة الزمنية للحركة خاصني نديتيرميني لا بوزيسيون. باش كنعرف المعادلة الزمنية ولا بوزيسيون قلنا هي x. هي x و x عندنا حنا واحد المعلومة كو v égale dx sur dt. Déjà عندي v de t égale A fois t plus v0. Donc حنا ديجا قلنا v هي dx. Donc dx sur dt égale A fois t plus v0. حنا بغينا x donc خاصنا نديرو لا بريميتيف لهادي نديرو لا بريميتيف لهادي. Donc la primitive ديال dx sur dt اللي هي x. La primitive ديال a fois t اللي هي 1 demi a fois t au carré. La primitive ديال v0 la primitive ديال الأصلية ديال شي عدد ثابت سي v0 fois t plus واحد الكونستانت. خاصنا نديتيرمينيو اوسي هاد لا كونستانت. باش نديتيرمينيوها كنعطيو لو طون 0. دونك إلا عطينا لو طون 0 غتكون عندي x في المومون 0 ايغال 1 دومي يعني كتساوي 1 على 2 a فوا 0 حيت t قلنا ايغال 0 بليس v 0 في المومون t ايغال 0 دونك فوا 0 بليس لا كونستانت. دونك x 0 هادي غتمشي ليا 0 هادي 0 غتبقى x 0 ايغال لا كونستانت. دونك نعوضو دابا لا كونستانت في x 0 غتخرج ليا بلي x de t égale 1 demi a fois t au carré plus v0 fois t plus x0. Donc هذه هي l'équation horaire des mouvements في الموفمون rectiligne uniformément varié.